السؤال: ماذا درسنا في المحاضرة القادمة؟ أخ إبراهيم، تفضل واشرح لنا ماذا درسنا. نعم، تقصد المحاضرة الماضية؟ نعم. نعم، تفضل. في المحاضرة الماضية نحن كنا درسنا التون وترتيبهم، يعني جيد. التشكيل، وضع الحركات. صحيح. نعم، يعني في الحركة، يعني على المتقدم أو، أنا أنطقهم بالإيطالية أو إي أو يو. جيد. نعم. فقبل أن نبدأ في الدرس أريد أن أعرف ماذا ندرس في هذه الدورة. كم أشياء التي سندرس فيها إن شاء الله؟ نعم، وهذه الأشياء أنا أخبرتكم. نعم، أنا وجدتها أستاذ. نعم. كل أحد يفتح صوته من أمامه، يعني لا تغلق أي أحد الصوت. هذا شو يبحثوا لي؟ نعم، الأشياء الأولى القواعد الأساسية. نعم. وهي لقد بدأنا الحمد لله، وكذلك تمرين القواعد وتشكيلها، وكذلك الحمد لله بدأنا. وبقي التحدث بالصينية، حفظ الحوارات والمكالمات وكتابة الرموز والتسكين. هذه 4 أشياء بقي. والحمد لله درسنا من الأساسيات قليلا، لكن اليوم الدرس مهم جدا. يعني كيف يمكننا أن نكون بأنفسنا الجملة، لا الجملة ليست جملة، البنية. كيف يمكننا أن يكون الكلمة البنية. لقد درسنا أن البنية مشتمل على جزئين: initial و final. مفهوم؟ نعم. initial و final هذه جزءان للبنية. وكم حرفا لإنيشيال وكم حرفا لفاينل، وكيف يمكننا أن نكون الكلمة بنية. جيد. يعني سنشاهد الفيديو الآن. من لم يشاهد المحاضرات القادمة فليشاهد لازما. جيد. ومن لم يشاهد قبل المحاضرات، يعني المحاضرات القادمة، فممكن هو لا يفهم هذه المحاضرة، لأن هذه المحاضرة موقوف على فهم المحاضرات القادمة. عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد ساجد، ومرحبا بكم في محاضرة اليوم. أتمنى أنكم كلكم بخير وعافية، وبارك الله فيكم جميعا. في الفيديو السابق قد تعلمنا شيئا من القواعد للنغمات مع الأمثلة. أتمنى أنكم فهمتموها جيدا. أيها الإخوة، قد تعلمنا أن بنين له 3 أجزاء، منها initial و final، لكن لم نتعلم بعد كم حرفا لإنيشيال وكم حرفا لفاينل حتى يمكننا نكون بنين. أوكي؟ ففي هذا الفيديو سنتعلم أولا ما هي الحروف لإنيشيال وما هي الحروف لفاينل، وأخيرا سنتعلم كيف يتكون البنين وكيف يمكننا أن نكون بنفسنا بنين. أوكي؟ وما هي الطريقة؟ هذا الدرس أهم الدروس الماضية، فأرجو أن تشاهدوه من البداية إلى النهاية لتستفيدوا جيدا. أوكي؟ دعنا نتعلم الحروف لإنيشيال أولا. هذه الحروف لإنيشيال وهي كلها من الأبجدية الصينية، قد تعلمناها في المحاضرة الثالثة. نعم أيها الأصدقاء، فهذه الحروف لقد درسناها من قبل، فمن يمكنه أن يقرأ؟ من يقرأ هذه؟ نعم أستاذ. نعم، لحظة. مرحبا بأخ محمد عبد الصادق، مرحبا بك معنا اليوم. أخ محمد صادق، نعم. عليكم السلام. وعليكم السلام. كيف حالكم ومرحبا بكم معنا اليوم.
بك شباب طيب. وعليكم السلام ورحمة الله. الله لقد يسلمك تسلم. كنت في السفر والحمد لله. لقد افتقدناك كثيرا، أين كنتم؟ الحمد لله. صدقت وكنت مسافر الحمد لله وصلت. بارك الله فيكم جميعا. نعم، هذه أربع كلمات بو بو مو فو متشابه. بو بو مو فو. جيد. بو بو مو فو هكذا يمكنكم أن تحفظوها جيدا. بو بو مو فو بو بو مو فو بو بو مو فو هكذا. جيد. بو بو مو فو. وبعدها أربع متشابه. ت ت ن لا. ت ت ن لا. جيد. ت ت ن لا، هذه من الأحرف الأبجدية، كلها درسناها من قبل. ت ت ن لا. ت ت ن لا فقط، يعني خلف مقدم ومؤخر هكذا. بو بو مو فو ت ت ن لا. جيد. وبعدها ثلاثة أحرف. ك ك خ، يعني جي كيخ اتش. هذه ثلاثة. ك ك خ. ك ك خ. ك ك خ. ك ك خ. هكذا. جيد. وبعده ثلاثة كلمات. جي تشي شي. جي تشي شي. جي تشي شي. جي تشي شي هكذا. جيد. الآن أنا أقرأ من البداية. بو بو مو فو تا تا نا لا كا كا خا جي تشي شي. جيد. وبعدها تشير تشير شير، يعني زد اتش. زد اتش هذا حرف واحد، وبعدها سي اتش هذا أيضا حرف واحد. أوكي. وبعده أيضا اس اتش حرف واحد. تشير تشير شير. تشير تشير شير. تشير تشير شير. سوف أرسل الروابط في المجموعة المحاضرات القادمة. من لم يشاهدها بعد فليشاهد لازما، هذا لابد منه. وبعده هنا ر ز س س. ر ز س س. إيفو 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 هكذا. بو بو مو فو تا تا نا لا كا خا خا جي تشي شي جير تشي شير ر ز س س إيفو هكذا. هكذا يعني مرارا وتكرارا تمارسوها جيدا كي تتقنوها جيدا. أوكي. نعم. أخ محمد صادق، ماذا فهمت؟ وعليكم السلام. والله لم أفهم بعد لكن إن شاء الله أفهم إن شاء الله. أنا أول درس الأيام اللي فات ما في زمن للدرس. أوكي لا مشكلة، لا مشكلة، لا بأس. لا تقلق يا أخي. إن شاء الله. سوف إن شاء أرسل الله. سوف أرسل رابط عندك خاص في الواتساب، روابط المحاضرات الفائتة. جيد. إن شاء الله. فيجب أن تشاهدها جيدا وتفهمها جيدا. سوف أختبر إن شاء فيها. الله. نعم، سوف إن شاء أختبرك الله. فيها. جيد. نعم. جزيك خير. آمين، شكرا. أخ عاطف جواد، يمكنك أن تقرأ هذا حرف. هل هو الكلمات لا أفهمها هنا. نعم، تقرأ هذا حرف. بو. نعم. أخ إبراهيم، اقرأ أنت. نعم. بو بو مو فو تا تا نا لا ك ك خ ج جي جي جي. جي نعم. شي شير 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 جي تشي شي. جي تشي شي. جي شي شي نعم. ج ج أفضل لو تكتبوا عندكم في الدفتر جي تشي شي هكذا، يعني كلها. أكتبها. نعم. جي جي تشي شي. نعم. جي شي شي. بعدين جر تشير شير تشير شير تشير شير. شير شير شير. نعم. ر ز س
س. الحرفين الآخرين نسيت كيف ينطقوا. إيفو. إيفو. إيو. نعم. إيو. نعم. إيو. نعم. إيو. دكتور هل أنت معنا أخ عاطف؟ نعم أخ مامين، يمكنك أن تقرأ هذه الكلمة أحرف. أولا افتح صوت، وثانيا اقرأ هذه الأحرف. بارك الله فيك. نعم. من الممكن أنه لا يسمع صوت، فهذه الأحرف لا بد من حفظها وفهمها. جيد. هذه الحروف الإنيشيال لا بد من حفظها وفهمها جيدا. أوكي. الآن نبدأ نتعلم الحروف لفاينل. هذه الحروف أيضا من الأبجدية الصينية، إلا تم إقران بعض الحروف. فالأول، فكما عرفنا من قبل أن البنين له جزءان، initial و final. فلقد درسنا الأحرف initial. طيب الآن نحن نتعلم الحروف الفاينل. ما هي الحروف الفاينل؟ وهذه الحروف الفاينل، فحينما نحن نأخذ واحد من initial ونأخذ واحد من final، فيصبح الكلمة بنية. أوكي. الآن نحن ندرس الأحرف الفاينل. كل أحد تسمع جيدا، وكل أحد يستمع جيدا ويكتب عنده في الدفتر لو يريد. أو إي أو إي. أوكي. ليس يو إي أي أي وي أو أو يو إي. هذا إي أوكي. إي فنقرأ إي أوكي. يو أر أن إن ون ين أن إن أونغ. فأصدقائي الأعزاء، هذه الحروف كانت لفاينل. فالحمد لله قد تعلمنا الحروف لإنيشيال وفاينل. الآن نحن نتعلم كيف يتكون البنين. فمثلا أنت تريد أن تكون البنين. أوكي. مثال، نأخذ حرفا من initial، مثلا T، هذا initial. أوكي. الآن نحن نضع بعده حرفا من final، مثلا A. كل أحد تغلق صوته من فضلك. انتهى هذا الصوت. نعم.
آه، هذا القاعدة مهمة جدا لتكوين البنية. كل أحد يستمع جيدا ويفهم جيدا. بنية. فمثلا أنت تريد أن تكون البنية. أوكي، مثال، نأخذ حرفا من initial مثلا P، هذا initial. أوكي، الآن نحن نضع بعده حرفا من final مثلا A، فصار تا، فها هو بنية، معناه هو، هي. مفهوم؟ مثال آخر، مثلا هذا M initial. أوكي، نأخذ M فبعده أو، هذا final، فلما اجتمعا صار ماو، هذا أيضا بنين، معناه القطة. أوكي، هذا سهل جدا. يعني كلما تريد أن تكون البنين فتأتي بإنيشيال وبعد ذلك تضع فاينل، سهل جدا. فالآن أنت بنفسك تكون الأمثلة، تحاول أنت بنفسك حتى تفهموا جيدا. الحمد لله لقد فهمنا درس اليوم جيدا وتعلمنا طريقة تكوين البنية. من عنده أي سؤال فليسأل في كومنت أو في المجموعة. أوكي، فالفيديو التالي سنبدأ في الأزمنة إن شاء الله، سهلة جدا. نعم أيها الإخوة، هل فهمتم جيدا؟ لابد من تدريب. نعم. حدثنا على حروف الفاينل، هذه ليست أصعب من الانيشال نطقها. نعم، هذا لابد من التدريب كثيرا. نعم. وهذه الحصة للغة الصينية ليست فقط يعني المزاح واللعب، ليس هكذا. من يريد تعلم اللغة الصينية فليكون جادا وليتدرب كثيرا وليمارس كثيرا. نعم. لذا بعد ذلك يمكنكم إن شاء الله أن تفهموها جيدا، ويمكنكم قراءة، ويمكنكم الكتابة، ويمكنكم يعني التحدث بها. جيد، حسنا. فمن حفظ استاذ انا لم استمع جيدا. نعم. نعم يا أخ دكتور، ماذا قال؟ ماذا قلت؟ لم استمع جيدا الحصه، لم استمع جيدا الحصه اليوم. النت ضعيف جدا عندي، ينقطع ثم يعود، ينقطع ثم يعود. لم استمع جدا الحصه، معذره. انا بالسياره بس يكون في عمل، احاول بقدر الامكان. أنا سجلت هذه المحاضرة، سوف أرسل إن شاء الله في المجموعة. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. نعم، ومن حفظ الفيديو الذي أرسلته في المجموعة، من حفظها؟ أي فيديو، أي فيديو. الفيديو ني هاو ني تشاو شما من كذا وكذا كما أرسلته في المحاضرة. هذا هل حفظتمها؟ هو الحفظ؟ نعم. ذاك الفيديو أيضا من الحصة، هي أيضا من الدرس، لازم حفظها. الحفظ أستاذ؟ ألازم الحفظ؟ نعم لازم. نعم. إن شاء الله بعد أيام ستنعقد بينكم المسابقة في النطق في التحدث باللغة الصينية إن شاء الله. نعم. أخ مامين، هل تسمع صوتي؟ نعم، الآن تضحك أنت، يعني أنا أعرف أنت تسمع صوتي. جيد. أخ محمد صادق. وعليكم السلام. محمد عبد الصادق. مرحبا بك، الله يسلمك. نعم. نعم، ماذا فهمت اليوم؟ والله لم أفهم كثيرا، ولكن إن شاء الله كأول درس يعني ما بطال إن شاء الله. أنا الآن
يمكنك أن ترسل لي رسالة صغيرة ولو السلام عليكم اوكي يعني خاص في الواتساب. سوف أرسل لك اوكي الروابط محاضرات الفائتة إن شاء الله، فأنت تشاهد جزاك الله خير. سوف تفهم كل شيء إن شاء الله. اوكي الله ان شاء الله ان شاء من الله. عندها أي سؤال فلتسأل رجاء. بدل الزوم استعمال الزوم صعب شوية، ولكن يعني اثناء الدرس ممكن الزول يعمل تحفظ تنزيل الفيديو الدرس. نعم أنا سجلته، يعني اليوم الآن أنا أسجل إن شاء الله، وبعد ذلك أنا سوف أرسل إن شاء الله اليوم. اوكي هذا مطلوب، لانه النطق بالحروف مهمه شديد. نعم نعم. فمن يبين لنا اختصارا جميع المحاضرات، من يبين لنا في دقيقة واحدة؟ عندنا فقط بقي 10 دقائق. أخي إبراهيم، هل يمكنك أن تشرح، أن تبين اختصارا؟ نعم أنا كنت نعم مسجل، لكن في ورقة ثانية لم لحظة. على العموم هي أنا لا أجد الورقة، لكن على العموم احنا درسنا يعني في الدرس الأول كانت يعني نبذة تعريفية عن اللغة الصينية وأسماء اللغة الصينية والكاركتر والرموز. جيد. بعدين يعني نعم درسنا يعني أهمية اللغة الصينية وكذا. صحيح. وبعدين نعم وبعدين درسنا أن اللغة الصينية تتكون من يعني تكتب طريقة كتابتها أن تكتب بالرموز نعم هي اللي تسمى البينين. نعم نعم تتكون من initial وفاينل وتون. نعم البنين يتكون. نعم نعم البنين. و نعم ثم قرأنا الأبجدية كذلك. وقبله ما هو ما هو الانيشال وما هو فاينل؟ نعم الانيشال هو الحرف الأول من الكلمة. الانيشال فاينل والباقي الحروف هي الفاينل. نعم يعني ممكن تكون حرفين أو ثلاثة. نعم جيد، هذا لابد من فهمها. جيد. نعم. وبعد ذلك النغمات كم هي؟ النغمات التي هي يعني الحركات. نعم. كم نغمات؟ هم 4. واحد الذي هو المد يعني مثلا. نعم مثلا نعم والثاني هو يعني من صوت منخفض مرتفع اللي هو جيد. والثالث هو يعني نرتفع بس نكون بصوت مرتفع ثم نخفض ثم نصعد. نعم جيد. نعم لا ليس طويل. هكذا. والرابع ومن فوق لتحت. نعم جيد. وبعد ذلك ماذا درسنا؟ نعم الأبجدية. نعم درسنا الأبجدية. نعم. وبعد ذلك ماذا درسنا؟ وبعد الأبجدية لحظة أقول لك نسجل. وبعدها درسنا حروف الانيشال وحروف الفاينل. أحسنت، كنت نسيته. نعم. كنت أيضا أتفكر ماذا درسنا. نعم حروف الانيشال. نعم واليوم نعم وثم درسنا نعم الفاينل وحروف العلة نغمات اللي هم نعم نغمات. نعم قواعد النغمات. ترتيب نضع النغمة. نعم نعم هم حروف. نعم اليوم درسنا حرف الانيشال وفاينل وطريقة التكوين البنين إن شاء الله. من حفظ ومن فهم من البداية إلى اليوم
يعني اليوم فقط، يعني 5 أو 6 محاضرات. من يفهمها جيدا فيمكنه أن يقرأ البنين ويكتب، ويعني الآن لا مشكلة له من يفهمها جيدا إن شاء الله. وبعد ذلك بقي شيء من الأزمنة، يعني كيف يمكننا أن نكون الجملة ماضية والمضارع حال والمستمر كذا وكذا، فإن شاء الله سوف نتعلم في المحاضرات القادمة إن شاء الله. جيد. وهل من سؤال؟ هل من أحد عنده سؤال فليسأل. الأخت كتبت على الشات، هل ممكن تعيد قراءة لنا حتى الفاينلز من فضلك؟ يعني لو يعني أنا أقرأ، هذا قصدك؟ لأنه ليست هي موجودة على الفيديو صحيح؟ على الفيديو هذا السادس. نعم في الفيديو موجود كل شيء. نعم خلاص أوكي. نعم جيد. فالآن نحن ننهي الحصة اليوم. نعم. من عنده أي سؤال فيمكنه أن يسأل في خاص عندي في واتساب. جزاكم الله خير. ولا تنساني في دعائكم الصالح. بارك الله فيك. في أمان الله. بارك الله وفقكم فيك. السلامة.